ما يعجبكش الحال. انتيا ماماك. اه. ماماك هادي. انا كنقولها ماما. ميمتك، لا ميمتك الا كانت غلطه. كلهم. ميمتك. تيا. كانت مجرمه، ميمتك كانت مريضه، ميمتك واش كتحسي جهة ماماك؟ كنحس والو. شنو ملي كنقول لك ماماك شنو كتحسي؟ انا كنقول ماما كنتفكر ماما الله يرحمها كتجيني البكيه. اي وحده فينا غتقول لها امك غتبدا تبكي. شنو كتحسي؟ شنو كتخليك مع شنو كتحسي ملي كنقول لك ماماك؟ مشاعر ديالك تجاه امك، ميمتك كتكرهيها؟ كنكرهها. واش قتلات فيك المشاعر؟ قتلات فيك الاحساس؟ انا بنتي ليا وليتي انت عندك 18 عام وبارده عاطفي ما عندكش، كتباني ليا بحال واحد الكتلة جامدة ما كتحركش، ما كتفاعلش. ما قتلات، هو هي اللي قتلات هاد المشاعر بافعالها.